السلام عليكم، انتم في مطبخ نريمان. مرحبا بكم احبابي، ان شاء الله تكونوا ديما بخير باحسن الاحوال. نقول المشتركين جدد مرحبا بكم في قناتي المتواضعة، ونقول لكم اعتذر منكم مانيش نحط les vidéos، عندي اسباب شخصية. ان شاء الله هكذا من القدام ان شاء الله كي يكون عندي هكذايا وقت ولا ما عنديش اسباب اللي تشدني ندير لكم les vidéos. اليوم ان شاء الله حبيت ندير لكم برك مقتطفات. انا رحت للبلاد هكذا زيارة للاقارب، وهنا راني نوري لكم شوية مقتطفات فرجه ممتعة. انا رحت لدارنا وهبط، راني هنايا في تاجمال. هنا تاجمال هذه وين يتجمعوا الرجال، والشجرة هذه صورتها لكم، هذه ملي كنت صغيرة وهي موجودة. هنا راني جيت لاختي نزورها ثاني. هنا راني نوري لكم هنا الزنايق هذه، تقولي رانا في la Casbah. هنا في ال confinement شوفوا داروا هكذايا les décors تقليدي، شوفوا ما شاء الله تقولي راكي في المتحف، والدنيا نقية ما شاء الله. هنا وليت راني خارجه من عند اختي. هنايا la place هذه داروها pour rendre un hommage لايدير le grand chanteur ايدير. هنايا ايدير من ال village هذا ايت الحسن بن يلمي. شوفوا ما شاء الله دار un beau décor. هنا ولينا الحشيه للدار ورحنا هبطنا للبحر، درنا فيها اتاي وقصرنا شوية وعاودنا ولينا للدار. وهنا يخلص الفيديو تاعنا، نقولكم الى الملتقى والسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.